باهي مرحبا بكم الناس الكل. دونك في السيونس هذيا باش نشوفوا كوريكسيون دو دوفوار دو كونترول نيميرو 2. ونحكيو على البرام ونحكيو على لي فوت اللي حصلت في الدوفوار هذا. باهي ليكزرسيس كيما تشوفوا ليكزرسيس نيميرو 1 يحكي على بريفو افيك جوستيفيكاسيون. L'exercice numéro 2, probabilité conditionnelle. L'exercice numéro 3, complexe. Et l'exercice numéro 4, étude fonction avec primitive. هذا بالنسبة للدفوار هذايا اللي ديجا تعدى جمع هذه. شكون يعاوني في الاكزرسيس نيميرو 1؟ ناخذو معتز. مرحبا يا معتز. كان الصوت ما يمشيش ولا سافا تسمع لا فيه؟ لا نسمع فيه سافا. باهي vas-y ترى. Ok. Répondre à chacune des questions suivantes par vrai ou faux en justifiant à chaque fois la réponse. Racine de 3 sur 2 plus 1 demi i est une racine sixième de l'unité. Vrai ou faux 0,5 0,5. فهمت؟ معناها justification على 0,5 وفري فو على 0,5. الحقيقة نسيت الراسين النيم كيفاش تخدم. راسين نيم دو لونيتي معناها عبارة على هذيك كي تحطها بيسونس 6 تلقى واحد. هذاك اش معناه فري او بيان فو. هذاك اش معناه راسين سيزيام. معناها هذيك كي تحطها بيسونس 6 تلقى 1. نشوفوا اسكو هذيك باش تعمل بيسونس 6 باش تعمل ديفلوبمون. لازمك تعمل حكايه البويسونس سهلتها شنو؟ الفورم شنو؟ الفورم شنو اللي تسهل البويسونس اللي تحب عليه؟ فورم اكسبونونسيال بالطبيعه. معناها اول حاجه الفورمه الجبريك هذيك نردها سو فورم اكسبونونسيال. بالضبط. دونك هذه دونك راسين دو 3 sur 2 هذا exercice 1. Racine de 3 sur 2 plus 1 demi i puissance 6. هذه لازم نردها سو فورم اكسبونونسيال. شتو اللي هذيك سو فورم اكسبونونسيال لازم تعملها في البريون، تعملها في بالكالكولاتريس كيما تحب. سي كوا الموديل نتاعها 1 والارغيومون نتاعها قداش؟ دونك هذيك تكون اكسبونونسيال بي سور 6 اما الارغيومون نتاعها نفس اكسبونونسيال اي بي سور 6 تو على بيسونس 6 هكا ولا؟ اي شتولي معناه؟ شتولي اكسبونونسيال اي بي. اكسبونونسيال اي بي والاكسبونونسيال اي بي ايكال كومبيان؟ ايكال 1. رد بالك. ايكال 0. ايكال 0. رد بالك باش نحكيو عليه. ما نبداوش ندقزو باش نحكيو عليهم. هما 4 لازمهم يكونوا باغ كور. اكسبونونسيال اي 0 exponentielle et pi, exponentielle et pi sur 2 et exponentielle et moins et pi sur 2. هاي قول لي ترى هذه قداش وهذه قداش وهذه قداش وهذه قداش؟ exponentielle اي 0 هي الان في بالي. هي الان معناها وهذه معناها الان اي بي هي زاد. شوف هذه مش تولي كوس اي موانزا خاطر كوس بي 0 moins i sin pi moins 1 donc moins 1. Oui. Cos pi c'est moins 1 ou moins i sin pi c'est 0 تتنحى تولي moins 1. Exponentielle pi sur 2. الكوس قداش؟ كوس بي sur 2. كوس بي sur 2 هو 0 0 معناها فما الاي فاهم. سين بي sur 2 هي 1 تولي اي. وهذه تولي مون اي. هذوما لازمهم يكونوا ريفلكس تعرفهم ديريكت. معناها هذه قداش تجي معناها؟ هذيك تكون موان 1. دونك شو نقولوا لهنا؟ بروميير كيستيون سي كوا؟ فو. فو.
دونك كيما قلنا هذه على 0.5 وهذه على 0.5. D'accord. Deuxième question. Soit les fonctions f et g définies sur R par f de x égale à 2x plus 1 sur x carré plus x plus 1 et g de x égale à 4x carré plus 6x plus 5 sur x carré plus x plus 1. Alors f et g sont deux primitives d'une même fonction. Donc, وقتاش نقولوا deux primitives d'une même fonction كي تعمل الديريفي نتاع الديريفي نتاع زوز تقامنا في قد مي الديريفي نتاع باش نقعد نعمل ديريفي هذاك جوستيفيكاسيون ينجم واحد يعملها ما فماش حاجه اقصر يلزم نجم نلقى واحده سو فورم دو لوتر بليس كونستانت. داكوغ معناها كي نلقى مثلا اف دي اكس ايكال جي دي اكس بليس كونستانت. اش معناه؟ الوغ الديريفي نتاع هذه شنو؟ اف بريم دي اكس ايكال كومبيان؟ هو نفسه جي بريم دي اكس. داكوغ. كان اكتشفت هذه نولي الحكايه سهله برشا. نجم ناخذ جي دي اكس. جي دي اكس ايكال كومبيان؟ 4x carré plus 6x plus 5. Plus 6x plus 5 sur combien? Sur x carré plus x plus 1. نجموا هذه ندخلوا لهنا تولي 4x carré plus x plus 1 ونحيو الزائد. دونك هذه 4x carré plus 4x نقصتنا 2x plus 4 نقصتنا شنو؟ نقصتنا 5 plus 1. هكا ولا؟ اي راكش تعمل كذا sur combien؟ x carré plus x plus 1. نقسم هذه على هذه وهذه على هذه ايش تعطينا؟ تعطينا 4 plus 2x plus 1 plus f de x. Même si d'accord. D'accord. اش معناه؟ معناتها هذه فري. Quel que soit x appartient à R, donc je عندي g prime de x égale à combien؟ égale à f prime de x. اللي ما اكتشفش هذه يعمل الديريفي نتاع هذه والديريفي نتاع هذه طلع مقد دوكا. دونك شو نقول هنا؟ دونك فري وبيان فو؟ فري. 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 باهي. وهذه جوستيفيكاسيون كيما قلنا 0.5 0.5. Troisième question. Dans le graphique ci-contre, c'est la courbe représentative dans un repère orthonormé d'une fonction f définie sur 0 plus l'infini. On note f moins 1, sa fonction réciproque. L'ensemble de définition de f de moins 1 est 0 plus l'infini. Normalement نشوف هنا l'image بتاع الكورب الاخرى نتاع الدومين دو اف. دونك دومين دو اف يقال كومبيان؟ هو دومين دو اف هو 0 بلس لانفيني. هو 0 بلس لانفيني. والاف دو 0 بلس دونك دومين دو اف موان 1 سي كوا؟ انا مشى من 0 لل 1. اي معناها ليماج نتاع دي. دونك اف دو 0 بلس لانفيني. 0 بلس لانفيني. هكا. داكوغ. f de 0 plus l'infini, la fonction كما تشوفوا هي continue strictement décroissante. هكا. اي معناها ليماج نتاع دي ايش تعطينا؟ تعطينا 0 في الاوفير معناها تولي هكا ليميت 0 اوفير في البلس لانفيني دو اف والاخرى تولي اف دو 0 خاطر ديكرواسونت. اش تعطينا معناه؟ تعطينا 0 1 فهمي. دونك شو نقولوا لهنا؟ نقولوا فوق اللي عمل لي تابلو دو فارياسيون بعد عمل لي التابلو دو فارياسيون نتاع اف وبتاع اف موان زان زاد صحيح. داكوغ معناها قلب التابلو دو فارياسيون دو اف بعد قلبو عمل لي الاف موان زان معناها عمل لي هكا. عمل لي هكا بالضبط. قال لي راهو هذا التابلو دو فارياسيون نتاع اف هكا وهكا
حط لي x خاطر هنا x هنا حط لي f وهنا عمل لي décroissante هنا حط لي 0 plus l'infini وهنا يحط 1 0 0 من بعد قلبها f moins 1 تولي عندنا x هنا f moins 1 هنا الكونتينيتي و ستريكتومون كل موجودين هوني دونك سونس لهنا دونك كي تقلبوا تولي هنا 0 1 0 0 1 وهنا باش تولي هنا عندي بلس لانفيني في الزيرو تولي عندي اي من بلس لانفيني للان بلس لانفيني شنو للان على الزيرو يا رب هذا شنو هذا فاي من الزيرو هنا خديته زيرو ولا بلس لانفيني وهنا زيرو هكا سافا قلبت هذه من الفوق هذه من اللوطه مي ديكرواسون تتقلب هكا سي جوستيفيكاسيون داكوغ دونك كيما قلنا اما هذه لا هذه 0.25 0.25 داكوغ 0.25 بالنسبه للفري جوستيفيكاسيون بي تي بي ترى هذه بي تي خاطر فيها بي تي بي تي بي limite de x tend vers 1 moins de f de moins 1 de x sur x sur moins 1 لهنا هي هنا فما دو ميثود نتاع نخدموا الليميت والميثود نتاع هي ديريفي قلت لي هي تنجم تكون f de moins 1 de x moins f de 1 sur x moins 1 خاطر ال f de moins 1 de 1 هي بطبيعتها 0 معناتها دونك باهي شو نقولوا لهنا ترى لا كورب شنو عندها لهنا à droite en 1 la courbe de C de f admet une tangente horizontale en 1 C admet une demi-tangente horizontale à droite en 1. كاولي oui donc voilà signifie c'est la courbe de f moins 1 donc signifie que CF moins 1 admet une demi-tangente verticale هذه horizontale تولي الأخرى verticale admet une demi-tangente verticale hein à droite en 1 à droite ou à gauche هنا والا خاطر هي ديكروسون تتقلب دروات تولي غوش فهمت اوكي فهمت الحكايه يمكن ظاهره من خاطر الادروات ما عنديش لان تخرجت انت في اصلا في الدومين وعلاش خاطر هي ديكروسون باش تقلب دونك ادروات تولي ا غوش غوش معناه ان موا هكا ولا اي باهي وال demi-tangente verticale à gauche en 1 dirigée vers le haut ou vers le bas dirigée vers le haut ou vers le bas ثبت مليح لنا horizontal هنا ماشيه وين ماشيه على اليمين اي ماشيه لبليس لانفيني الاخرى تولي ماشيه لبليس لانفيني اوكي شكون الفوق normalement symétrique par rapport à la première bisectrice هذه horizontal والاخرى تولي طالعه لفوق دونك ديريجي vers le اش معناه هذا الكلام هذا الكل اش معناه دو ليميت de x tend vers quoi tend vers هذه اش تعطينا donc 1 mois de f moins 1 de x moins f moins 1 de 1 sur x moins 1 égale plus l'infini باهي هنا ديريجي vers le haut
اي والا تنجم تقول اللي هي ديكروسونت، معناها الريزولتا هنا باش تلقاها نيجاتيف، هنا باش تلقى بلس لانفيني ولا مو لانفيني. تلقاو بلس انفيني. كيفاش هي ديكروسونت راه هي ديكروسون. اي معناها ديريفي نيجاتيف. اي هكا اي اي وهي ديريجي فيلو معناها يتبعوا بعضهم هذوما موا ولا بلس. واضح. داكور باش نكتبوا لهنا سي مو لانفيني. ليش معناها فو ولا فري؟ لهنا فوق هنا فو. ينجم واحد يخدم لي بالليميت بالشونجمون دو فاريابل تطلع له زاده مو لانفيني، دونك هذه فو. هاك. Dernière question. Quatrièmement, soit la fonction définie sur 1, 4 par f de x égale à sinus pi sur 2 racine de x. Alors, pour tout x appartient à 1, 4, on a valeur absolue de sinus pi sur 2 racine de x moins 1 est inférieur à pi sur 4, valeur absolue de x moins 1. هذه أكل التياف. Théorème d'accroissement fini. Inégalité des théorèmes d'accroissement fini. نعطيك التيوريم باش تفهم انت القصة اللي باش تتبعوها. دونك تبدا f est dérivable sur i. Et quel que soit x appartient à i, عندي valeur absolue de f' de x inférieur ou égal à k. Alors, quel que soit a ou b appartient à i, quel que soit a ou b appartient à i, راهو عندنا f de b moins f de a inférieur ou égal à k b moins a. والأكثرية هذه نطبقوها في السويت، تجينا برشا في السويت. اما نجم لهنا انتوما ما قريتوا السويت انت معتز سيكسيون تكنيك هكا مازال ما قريناهاش. اي اما انت ما فماش سويت لهنا تنجم اما قريتوا لينيغاليتي لا كوراسمون فيني هكا ما قريناهاش لينيغاليتي، قرينا التيوريم داكوراسمون فيني كاو. بالحق ما قريناهاش لينيغاليتي. اي هاو التيوريم نطبقوه كاو. دونك ناخذوا شكون معانا؟ ناخذوا اسلام. هاي اسلام مرحبا. مرحبا اسلام. سلامة تسمع فيها؟ نسمع فيك يا اسلام. مرحبا سلامة. ان فيت هذه قلنا نخدمها بالتياف. بالتياف اكزاكتومون. اما التياف الفيرسيون سويت معناها الكورولير. فهمت؟ فما التياف اللي نتاع ام بيتي تيم وغران تيم، وفما هذه اللي نستعملوها كما قلنا في السويت الاكثريه. باهي اما شنو عندنا لهنا وشنو ما عندناش بالنسبه لهنا باش نمشي لهذيا توا نعطيك ريزولتا فينال. الاكس هذيك لازم ندخلها في الانترفال نولي نخدم على الانترفال 1 اكس. اي اما يلزمني هذه الساعه قبل. اي هذيك لازم نمشيو نخدموا الاف بريم دو اكس. بالضبط، معناها اول حاجه نخدم الاف بريم دو اكس هكا ولا؟ دونك سواء اف لا فونكسيون ديفيني سور 1 4 ما عنديش مشكله في الديريفي. دونك كيل كو سوا سينو اكس appartient à 1 4 الاف بريم دو اكس ايغال ا كومبيان؟ بريم دو اكس ايغال بريميتيف دو ديريفي داخل بريميتيف. اي ديريفي نقص ديريفي. ديريفي نتاع السين وهذه كومبوزي. نخرجوا بي سور 2 اكس راسين دو اكس ولا راسين دو اكس كعب عليه. لا تعمل الديريفي الكل. بي سور 2 مانا بي سور 2 راسين دو اكس. اي ديريفي نتاعها الكل قداش تجي؟ سي بي سور 2 فوا الديريفي نتاعنا سي 1 سور 2 راسين دو اكس. والديريفي نتاع السين سي كوس بي سور 2 راسين دو اكس. هذه هي الديريفي. كي باش نعملوا سامبليفيكاسيون نلقاو
pi sur pi 4. sur 4, 1 sur racine de Racine x, de x, cosinus pi cos sur 2, pi sur 2, racine de racine x. de x. هكا نجم نقولوا f قبل prime de x قبل كل شيء ما جبتش على ذي راهو 0.25 0.25 معناها بالنسبه لهذيا اسلام 0.25 على الريزولتا فري فو خاطر هذيا فوق 0.25 على هذه و0.25 على هذه داكوغ اللي يخدمها بالجرافيك سي بون واللي يخدمها بالكالكول زاد سي بون هذه 0.5 0.5 يولي عندنا 4 بونت هكا ولا اني 0.5 0.5 0.5 0.5 دونك 4 بوان 1 بوان 1 بوان وهذه 1 بوان خاطر تتقسم وهذه 1 بوان دونك جو كروا الكالكول مريكل باهي اش مازال توا الفالور ابسولو توا نجم هو ديجا على بي سور 4 نجم نقول الفالور absolue de f prime de x inférieure à pi sur 4. Donc, quel que soit x appartient à 1 sur 4, خاطر نخدم في ال 1 sur valeur absolue de f prime de x égale à combien? pi sur 4 كلها بوزيتيف هكا ولا هو بيدو égale هي pi sur 4 1 sur cosinus pi sur 2 racine de x sur racine de x. اما الرacine ما نعرفش عليه cos pi sur 2 racine de x هذا valeur absolue ما هذا نعرفه هذا ما نعرفوش أنا ما نعرفوش cos pi sur 2 racine de x هو يلزمني نشوفه بوزيتيف ونيجاتيف اما مش مشكل ما يقلقش خاطر هذاك انا باش نعمل ايجاليتي هنا الفالور ابسولي دو كوس اي حكايه فهمت شباه ما تفوتش شنو ما هو هكا موزع بين توتش صحيح ولا دونك ديما الكوس نتاع اي حكايه كما شفنا في التريمستر الاول باهي باهي نرجعوا قلنا اسلام الفالور ابسولو هذيك انفيريور ايكال 1 هكا باش مازال تو يلزمني نعمل انكادرمون الذي اش عندي انا اكس اي اون اكس كومبري اونتر كوا اي كوا 1 و 4 1 و 4 معناها راسين دو اكس كومبري اونتر كوا اي كوا 1 و 2 1 و 2 الانفيرس يولي بين ال 1 و racine de 2 يعني racine de 2 ما بين ال 1 racine de x inférieur à غادي ك 1 هكا وغادي racine de 1 مش لازم خاطر حاجتي بالانفيريور حاجتي بالانفيريور حاجتي بهذيك دونك اش معناه معناه بي سور 4 1 sur racine de x c'est inférieur à quoi à pi sur 4 هكاكا donc ainsi je ولات عندي الفالور absolue quel que soit x appartient à 1 4 شبه valeur absolue de f' de x inférieur à combien pi sur 4 ليش مش نكتبها طول شنو هي f prime de x inférieur ou égal pi sur 4 تنجم تكتبها طول تنجم تكتبها طول اما انا فسرت لك علاش اما كيفاش انت عرفتها طول يعني هذه الكل عملته في مخك اي سبحان الله كيفاش عرفتها لا عرفتها في مخي بالكش تلقاها حاجه اخرى معناها خاطر هنا فما قلبه نتاع 1 sur racine de 2 1 خاطر كان واحد يولي ان دومي يولي بي سير 8 باهي ان توكا لا هو جوست الفكره ليدي مش لازم باش نعملوا ديتاي انا لهنا باش نفسر لك علاش وكاو باهي دونك باهي كملنا ذي دونك نكتبوا توا الانترفال باش نحكي عليه نخدموا pour tout x appartenant à 1 à 4 يعني نجم ناخذوا الانترفال 1 بين 1 و x اي الان موجود في الان 4 والاكس موجوده في الان 4 دونك نجموا نخدموا alors valeur absolue de f de x moins f de 1 هكا ولا inférieur à quoi pi sur 4 x moins 1 x moins 1 كاو ديجا عندي ال f de x هي sin pi sur 2 racine de x moins f de 1 اللي هي 1 اللي هي 1 تطلع فري تطلع فري
x moins 1 اللي هي لهنا فري كما قلنا هذه 0.5 وهذه 0.5 سي بون 0.5 جوستيفيكاسيون ولات عندي 4 بلاي حاب نسألك مسؤول على دوزيامون في الكوسيام تاع دوزيامون ما نجمش في عاد نقعد نعمل في الديريفي نعمل اف دو اكس موان جي دو اكس تطلع لنا كونستانت يخلفوا اللي هما يعني بريميتيف هذيك هي اللي عملتها البارتي الاولى شنو انتم قعدتوا قعدناش هاني جيت هذه جي دي اكس مو اف دي اكس ولا اف دي اكس مو جي دي اكس تطلع كونستانت كا اوكي صحيحه غلطه لا صحيحه امبيكابل باهي اوكي نجم نخدم اكسرسيس 2 خاطر عندي سؤال من اللوطه نحب اختمي ماشي باش نقرا selon l'Organisation mondiale de la santé OMS l'un des facteurs qui occurent le diabète et l'obésité. On calcule l'indice de masse corporelle IMC en divisant le corps de l'individu par le carré de sa taille en IMC égale à P sur T au carré. Si l'IMC dépasse 30, l'individu est obèse. En Amérique, l'obésité est fréquente. Un dépistage de diabète est effectué sur un échantillon de 5000 adultes a donné 2775 personnes ayant un IMC supérieur à 30. Parmi eux, 1110 sont diabétiques. Sur cet échantillon, on a découvert 1555 diabétiques. On note des événements O, l'individu est obèse et D, l'individu est diabétique. Premièrement. Premièrement, ça. كما قلنا قداش نقراو من المره هذيا باش تبدا امورنا واضحه 3 فوا والثالثه ثابته فهمت هذيك هي عملت 3 فوا اي والله قلت 3 فوا والثالث مره بديت تفهموها او اي باهي دونك بي دو او بار هكا عطاهولنا هو ما مدوناش هو مدنا بي دو او ايش نحلوا نحلوا قال un dépistage de diabète effectué sur 500 bon قالنا ayant supérieur à 30 هذه supérieur à 30 يعني هي او اي او معناها عطانا هاو الاو 2775 من 5000 يعني او بار هي 1 موان 5 اعطيني بي دو او ما مشكل اعطيني بي دو او بي دو او هي 2775 sur 5000 sur معناها بي دو او بار شي تجينا 1 موان بي دو او 1 موان قداش تجي 0.445 هكا اكزاكت هذايا داكوغ ليكزاكت كان زي فما دي شيفر اخرين تولي نحطو بالكوسيون ايريدكتيبل باهي دونك نتعداو توا البي دو او اي دي بي دو او اي دي يعني اوبيز و ديابيتيك باهي بي دو او اي دي ما عندكش هو اش عندك لغادي عندك ال بي دو او وعندي عندك الدي ساشون او مدلك جو كرو ها هذا يسو parmi eux معناها على هذه parmi eux 1110 sont diabétiques يعني او ساشون دي هذيك هذه 1110 sur هذا هو شنو 1110 sur هذا هو بي دو دي ساشون او parmi ما قلنا parmi هي عبارة عن ساشون من هذايا باش ناخذوا ساشون دي مش ساشون او يعني او ساشون دي كيفاش parmi parmi eux ترجع لهم اي هذيك بي دو ساشون او ساشون او دي ساشون او داكوغ معناها هذه اش تولي عندنا سي بي دو او فوا بي دو دي ساشون او اليوم مدهن هنا هذه سي مي sur fois sur ça fait combien احسبوها ترى قولوا لي قداش في الفانوتيفيكاسيون
combien فهمت اسلام ولا نعاودها لك؟ لا فهمت. parmi eux من تحكي على دوما خذينا منهم 1110 100 diabétiques من هذوما فما 101010 diabétiques معناها بي دو دي diabétique هو دي هو diabétique دي sachant E O ولا شنو sachant O باهي قداش يطلعوا 0,222 باهي بي تي بي ترى en déduire que P de D انت sachant لقيت هذه اون ديدوير باش تعرف روحك اي لقيتها كاو معناها سي بون سينو هكا نسيتو الاكزرسيس باهي en déduire que P de D sachant O bar égale à 0,2 باهي بي دو دي ساشون او بار اون ديدوير معناها هذه باش تنجم باش تخرج ما هو عطانا عطانا بي دو دي هو وبي دو دي هي توتال داكوغ اي نخدمو بي دو دي بي دو دي سي كوا بي دو دي هي بي دو دي اي او بار بلس بي دو دي اي او بار اي او بار هذه نعملوا لها الفورمول نتاعها نعرفوها اصلا نحن بي دو دي نعرفوها هذه 0,222 بلس وهذه هذيك بي دو نخدمو دي بالفورمول ساشون او بار فوا بي دو او بار انا اللي مش معروفه اللي باش نلوج عليها تو نخرجوها ونحسبوها عادي باش نحطها لهنا هذه لانكونيو هذه نجم نطلعها وهذه نجم نطلعها دونك نخرجها ترى دونك ديجا عندنا منها بي دو او بار بي دو دي sachant E bar égale à combien? Égale à P2D moins 0,222 P2D moins 0,222 sur combien? Sur P2O bar اللي احنا ديجا عندنا منها زيت كل شيء عندي حتى P2D عندي نو؟ اي عندي دونك ال P2D قداش مد؟ مش 2776 الفوق حسبناها هاوذي قال لك sur 7 échantillons معناها من 5000 قداش عندي ديابيتيك بي دو دي ما هو الانديفيدو اي ديابيتيك داكوغ ركز معايا لهنا مليح هذه sur 7 échantillons معناها يحكي على هذه قداش عندنا ديابيتيك 1555 sur le معناها البي دو دي سي كوا بي دو دي باش ناخذوا انديفيدو ديابيتيك 0311 قداش عندي شانس باش نطلع واحد ديابيتيك هو 1555 sur 5000 هي تطلع 0311 اي خلينا نعملوا هكاك مش مشكل باش نفهموا مين جات دونك 1500 sur moins 0,200 هذه sur بي دو او قداش طلعناها بي دو او طلعناها فوق بي دو او او بار ولا شنو بي دو او بار ناقص البار اي ناقص البار 0,445 قداش فينالمون جو كروا بي دو دي 0,2 كيكا ولا حطيت 0,2 خاطر موجوده هنا 0,2 لا والله لا 0,2 0,2 باهي كل شيء عندي توا دوزيام كيستيون كونستروير l'arbre de probabilité نقول لكم على البارام قداش باهي بالنسبه للبارام ركزوا معايا في البارام هذه كل واحده على 0.5 0.5 بلس 0.5 واضح هذه على 1 بوان خاطر فيها الكونستريكسيون على 0.5 التروازيام كيستيون على 0.5 quatrième A على 0.5 والبي على 0.5 دونك ثبتوا 1 2 3 4 أنا مريقلين 4 بوان باهي ونوصلنا توا دوزيام كيستيون كونستروي ان اربر دونك نبداو هذه او بار كل شيء عندي الخطرة وهذه دي بار
دي بار هكا. طيب نبداو بالاوبار هي 0445. باهي نبداو. مش عندي الاو قداش عندنا ولا الاو هي 0555. دونك 0,555 555 والاو بار 0445. 445 هكا. اي باهي الدي هذه 02 هكا. بي دو دي ساشون 02 02 والاخرى وهذه 08. 08 وهذه هذيك والله كان نرجعو طرف النقاط. دي ساشون او نسيت والله بالنقاط. موقناه 100 و 1110 على 2000 نحسبوها 1110 على 2775. تطلع لنا 04 04 06. 06 هكاك مثبتة. أي. ثابتين يا جماعة معايا أحسن. باهي مريقلين. Troisièmement, نتعداو troisième question. une personne choisie au hasard est diabétique. Déterminer la probabilité que son IMC soit inférieur à 30. يعني قال inférieur à 30 يعني obèse يعني obèse sachant D. باهي اش معناه؟ يحب يطلع اكل مقلوب هذيك ما تطلعش بالاربر فهمت؟ بي دو او بار ساشون دي هكا أي. باش تطلع بالفورمول دونك او بار اي دي ID sur P de D. سور بي دو دي اللي ديجا عندي J'ai un ami. وهذه سي بي دو او بار فوا بي دو دي ساشون او بار سور بي دو دي. دونك قداش تطلع في الاخر؟ هي P de D sachant au bar برضه قداش طلعت؟ بي دو كانت ترجع لي لعبة دقيقة. الاربر بي دو دي ساشون او بار دي ساشون او بار هي 02 هذه 02 وهذه بي دو او بار سي 0,445 و بي دو دي سي ديجا عندنا قبل اللي هي 1555 على 5000 قداش؟ تطلع لنا 89 على 311. 89 على 311 هذيك هي. باش quatrième question. On interroge successivement un adulte pris au hasard. A calculer en fonction de n P la probabilité que parmi les individus interrogés, au moins un individu est sain. Donc le P c'est quoi le P? يحب parmi كي قلنا au moins معناها نعمل الكونترير. كونترير سي ان موان sans barre. اي معناها بي دو دي نجيبوها ان فوا كيكا. مساوي بربي الساعة راهو مش معناها اللي هو سمين ولا هو ديابيتيك. السان وعكس الديابيتيك. علاش حتى لوبيزيتي ما نديرها؟ حتى شنو؟ حتى لوبيزيتي مرض. والله عندي شكون في العالم يداوي على لوبيزيتي. انا لوبيزيتي عندي انا مرض. انا راه حطيت ان بي دو او بار او دي بار. والله راهو مرض لوبيزيتي. تسمع فيني؟ نسمع فيك. اش قولك بلي اقنعتك ولا؟ والله احنا نقصدوا بي دو دي عكسها. شو انا باك سيونس دونك لوبيزيتي طول تمشي في مخي ملادي والله. دونك احنا تعرف هذايا مشكلة معناها عملناها حسي بروفيت سيونس مع بروفيت مات. تنجم تكون صحيحة ولا نزيد نشوف من نحكي نزيد نحكي مع خاطر بروف سيونس عملت الريداكسيون فهمت. دونك بي دو دي
لوجيك راهو حسب ما تحكي معايا انت لوجيك باهي هك. ايه هيك. بي دي دي عندنا منها قداش تجي؟ الكروات 0 قداش؟ 311. ايه 311 105. هذه هي البي. سينون كان نعملوها دي باغ و يعني كما قلت انا كيفاش تطلع نجم نخدموها حتى بعد الصحة مثلا. يا اما ايه انت ايش عملت؟ معناها انا دي حطيت بي ايجال ان موا بي دو او باغ بي دو دي او بيان معناها دي انيون او انيون اي او باغ او باغ انيون او بار كيكا دي انيون او بار ايه و بي دو دي انيون او بار شو تولي؟ تحسبها تولي بي دو دي بلس بي دو او موان بي دو دي انتر او اي او. لا انا خدمت لا بي دو دي اي او بالفورمول. بي او اي خدمت بي دو دي بلس بي دو او موا بي دو دي اي بي دو ترى عاود دي لي ترى خلينا اي نشوف او بي دو شنو. خدمت ان موا بي دو او باغ انت او قلت لي هذه يا اما تكون دي يا اما تكون شنو دي والا وشنو او ايوه او بيان او شنو بيان معناها او دي الكونترير نتاعها دي اي او بيان مش اي او بيان او ولا دي اي او انتر او هكا مش تضم. قلت لي هي او بيان الأخرى معناها أو زوز مع بعضهم لا لينيون هذايا إيه هذايا ديابيتيك والاخر مرض زاد. إيه إيه وأن موا هذاك تطلع بي دو دي معناها بلوس تولي ان موان بي دو هكا قلت لي إيه بيسونس ان هكا. إيه قلت أنا بعد هذيك أن موا بي دو دي موا بي دو أو بلوس بي دو إيه كيفاش دي حسبتوا هذا؟ عملت الفيلم نتاعو الفورمول نتاعو تولي بي دو دي بلس بي دو او موا موا شنو بي دو دي إي أو هكا كل هكا. شيء عندي منه. باين نشوفوها هذه يا سلامة، نشوفوها اللوجيك نتاعها شنو، خاطر الكلام زاد يسبو يكونوا عندنا دو نشوفوها مع جماعة السيونس. داكوغ. Tau petit b, déterminer le nombre minimal de personnes interrogées à partir duquel on aurait P supérieur ou égal 0,9. باهي juste ناخذ هذيك ونعملوا لها l'encadrement. يعني نطلعوها عشان نلقاو في الاخر 4. 4. لقيتها bon أنا لقيت 4 11. بالاخرى لقيت 11 هكا. باهي دونك واحدة باين تحب نعملوها مع بعضنا في ساعة. دونك تولي 1 موان 0. وقداش من واحد تلقى 11 وقداش من واحد في القسم تاعك تلقى 4؟ والله ما ركزتش ما خاطر مركز ما فما اللي لقى خدتش 11 الاسماء. معاك عمل والله نفس الحقيقة الريزومون ما نتاعك. كلي تنبسط هكا بيني وبين روحي ما سألت حد خاطر ما لقيتش ما سألت فيك. حد. دونك هذه ايش تعطينا من بعد تعطينا هذه تجي لهنا تولي 0,01 انفيريور ايكال 0,01 كيكا. باهي بعد شنو نعمل هنا؟ نبدا نجرب. كاين واحد يعرف الالين يعرفها، ما يعرفهاش يبدا يجرب 0 تي 1 2 3 واحنا ماشيين حتى يلقى 4. باش عملت انت؟ بالالين. بالالين. باهي والالين وين تعرفوها؟ عندك انت. ليه عاد من الفيزيك باهيش. ايوه ذكرت. شنو هو تو فيزيك خريتوها من الترمستر الاول. دونك الين دو 0,01 وبعد نقسم كي نقسم اش تجينا نيجاتيف دونك نقلب السي. تولي ln de 0,01 sur ln de 0,311 نلقاو à peu près 3,94. Donc ainsi le nombre minimal des personnes interrogées est 4. Ainsi que le nombre minimal
2 personnes interrogées et 4. باهي هذايا أمورنا واضحة. باهي شو نحطوا عليه توا؟ الأولاني نحطوا عليه فاسيل ولا مويان ولا ديفيسيل يا سلام؟ مويان. مويان. والثاني؟ ممكن فاسيل. كان يطلع كيما قلت انا هو فاسيل، كان يطلع مش كيما قلت انا يطلع يولي مويان هكا. يعطيك الصحة يا سلام. طبعا معنا التروا والكتر. باهي هيا جماعة الآخرين ناخذوا لينا تومي. لينا يا لينا. باهي ناخذوا ايش حاب نعملوا التروا ولا الكاتر يا جماعة؟ نعملوا التروا. ناخذوا زينب. مرحبا. زينب. ناخذوا نسرين. هاي وينكم عاد؟ عاونوني في التروا. بون ناخذ وينتي. بالنسبة للإكزرسيس نميرو 3 écrire le nombre complexe U sous forme exponentielle. برا نرجعوا لإسلام. هاي إسلام نرجع لك يا إسلام. exercice 3 إسلام ترى. قالنا écrire sous forme exponentielle. En fait ناخذ U égale à 1 plus I sur racine de 2. ما عادي يعني نجم نخرجوا يعني نحط 1 1 sur plus I. Quelle méthode rapide, d'accord? تولي 1 sur racine de 2 plus 1 sur racine de 2i. تولي racine de 2 sur 2 plus racine de 2 sur 2i. نعوضوها ب تولي cos pi sur 4 plus I sin pi sur 4 égale à exponentielle I pi sur 4. Tout simplement. Et bon, نعطيكم البارام تاع هذا. دونك عندنا الأولانية على 0.5 هذه 1 بوان، وهذه 1 بوان، وهذه على 0.5 وهذه على 1 بوان، معناها 4 بوان. مي فما حاجات راهو بالنسبة للتروا فما شكون خرج قال لي مي فما سورس نتاع نوت نجم واحد فيه ياخذ فيه لو ماكسيموم. فما 3 بوان موجودين معناها ينجم يخدم هذايا راسين كاتريام تاع هذايا ينجم يخدموا. هذايا ما فيها شيء يبدا من الاولى يوصل للثاني بالكيفالونس. وتروازيامون يمكن فيها معناها فما مشكله في التروازيامون بيكا. مي 3 بوان موجودين هكا ولا اسلام؟ انا ضيعت 2 بوان. ضيعت 2 بوان. باهي نشوفوا ترى بالنسبه لل بريمير عملناه البيترا. Déterminer les racines quatrièmes de U sous forme exponentielle. الحق أنا في الرacine أني مانيش باهية برشا. فيها فورمولا كاو، نعطيك الفورمولا وطبقها وكاو ما فيها حتى شيء. تعمل مزيان. فهمت؟ هاو نعطيك الفورمولا. Z à la puissance n égale à R exponentielle et θ. يعني إذا هذه تكون sous forme exponentielle. Signifie que ZK هي فورمولا وطبقها وكاو. ZK c'est quoi? Racine nème de R exponentielle I θ plus 2kπ sur n avec K appartient à 0, 1 jusqu'à n-1. هذه هي الفورمول. يعني في الرacine n ديما لازم نحطها بالفورمه هذيك زد n. اكزاكتومون هذاك علاش انا من الاول قلت لك ديتيرميني سو فورم اكسبونونسيال U. فهمت؟ دونك فورمول هي فورمول واحده راه في الرacine n ما فيها حتى شيء.
وما نلقاوش برشا اكزات في الكومبلكس راسينيين سوف كل البويسونس مثلا ايكواسيون تلقاها بويسونس 6 ولا 7 ولا كذا نولي نطبقوا فيها راسينيين. يعني مش فيهاش برشا نوت معناها، اما فيها فورمول وتحفظها وتطبقها ما فيها حتى شيء. باهي دونك لهنا شي يحب لهنا ترى بي تي بي يحب على شنو؟ الرacine énième تاع racine quatrième يا ربي. racine quatrième égale à u. Il faut résoudre cette équation. Comment résoudre cette équation? Formule directe. لازم نحط i sous forme r u i exponentielle. هي exponentielle e pi sur 4. pi sur 4. On a 4 solutions. Signifie que zk égale 1. Exponentielle i pi sur 4 plus ولا نجم حتى نعمل اس دون ار بون يحب على ديتيرمين لي راسين هو ديتيرمين لي راسين كاتريام دو يو ما قالكش دونك نعملوها لي راسين ترى لي دو لي راسين كاتريام دو يو سون سون شنو زد كا ايكال نكتبهم ديريكت اي بي سور 8 كم واحده اي راسين تقعد واحد هكا ولا معناها اكسبونونسيال اي تقسم هذه على 4 تولي بي سور كومبيان sur 16 2 كا بي سور 4 تعطينا كا بي سور 2 هكا ولا avec k appartient à 0 1 2 3 0 1 2 خاطر وين 3 خديت ان بوان ضل علي ريتها معناها ما فيها حتى شيء بي تي بي سي ان بوان فورمول ابليكي. باهي فما اللي يعمل لي زد 0 زد 1 زد 2 زد 3 ويطلعهم بالكعبه بالكعبه. اما هنا قلت لك سو فورم اكسبونونسيال هذايا 0.5 داكوغ. اما سو فورم اكسبونونسيال نطلعها زد 0 زد 1 زد 2. اما ديتيرمين لي راسين كاتريام تكتب لي هكا كي يقول لك ريزودر زد 4 اكسبونونسيال اي بي سور 4 نجم تحطها سو فورم دو زد كا بارتيان ولا اس دون ار تكتب لي هذه افيك كا بارتيان. علاش؟ خاطر تنجمش تطلعهم الكل سو بو جيت زد على بيسونس 100 باش تقعد تطلعهم بالكعبه فهمت؟ كي تلقاها راسين تروازيام راسين كاتريام وهنا اوبليجيت عليك قلت لك سو فورم اكسبونونسيال معناها اسكو سو فورم اكسبونونسيال هنا ساعه اي هي اكسبونونسيال انا جوست نطلعوها نعوض الكاكا اي نطلعوا زد 0 زد 1 زد 2 زد 3 واذا كان ما طلعتش تاخذ نوتك ولا لا؟ كان ما طلعتش تاخذ نوتك ولا لا؟ ليه تاخذ 0.5 كاكا لواش؟ خاطر ما طلعتش ما عملتهمش كل سو فورم اكسبونونسيال. واش بيهم هذوك مش سو فورم اكسبونونسيال؟ اي سو فورم ما نعليش على 0.5 نحطها بونت على 1 بوان طلعت ولا ما طلعتش تاخذ 1 بوان. معناها طلعتهم الكل زد 0 زد 1 ولا كذا ولا سي ديجا ما عندك حتى مشكله في الحكايه. اي مريقله اي مريق باهي خاطر كل كعبه وحده. اما من بعد نجم تحتاج باش تعرف التيتاب الكاستيون هذا الاخراني خاصه. باهي لهنا حطهم هكايا ولا طلع زد 0 زد 0 قداش تلقاها اكسبونونسيال اي بي سور 6 زد 1 اكسبونونسيال اي 9 بي سور 16 زد 2 يعوض الكابل بال 2 سي اكسبونونسيال اي 7 17 بي سور 16 وزد 3 يعوض الكابل 3 تولي اكسبونونسيال اي 25 بي سور 16. C'est bon? C'est bon. Mais, deuxième question, soit θ appartient à R privé de K pi, tel que K appartient à Z. Soit Z appartient à C privé de moins 1. Montrez que Z moins 1 sur Z plus 1 égale à EI exponentielle de I θ. Si Z seulement si. Moins I sur Z plus I égale à exponentielle I θ. Si seulement si signifie.
signifie z égale à moins 1 sur tangente de θ sur 2. اي باش نبداو نطلعوا الزد وحدها فهمت. Donc z moins i égale à combien? Exponentielle i θ fois z plus 1. Z exponentielle i θ plus i exponentielle i θ. هكا signifie نحطوا z en facteur. Z facteur de combien? نجيبوا من هنا تولي exponentielle i θ plus i. وهذه نجيبها لهنا تولي moins i exponentielle i θ. Ça va? طلعوا توا z. signifie que z égale هذه نقسموا على ذي. exponentielle i θ sur exponentielle i θ plus 1. والله أنا حاسة فما حكاية كيكلوش. فما الموانزي لهنا ناقصة. دونك أنا جبت لهنا تولي هنا موانزي. أنت حسبت كاين عندنا زد اي. دونك نحن معني. سي بون هون عندي هكا توا مريقلة هكا. باهي أنا شو عملت؟ شوف. هذه ضربت لهنا تولي زد اكسبونونسيال اي تيتا وهذه هكا. هذا زد موانزي. بون. هذه جبت لهنا. تولي موا معناها تولي هذه تولي 1 هذه جبت لهنا تولي 1 موا اكسبونونسيال اي تيتا صافاش. وهذه جبت لهنا اش تولي عندي؟ تولي عندنا اي فاكتور دو 1 بلس اكسبونونسيال اي تيتا. صافا هكا تبترا لا صافا صافا هكا. بون زد ايكال ا كومبيان؟ égale à i 1 plus exponentielle et θ sur combien? Exponentielle et θ. Et θ. Et ça va être les que tu vas parce que dans signifie égal à moins 1 sur tangente et تحطيتها ديريكت. ما يجيش. ما تجيش. ما كيفاش. Donc, formule de l'air. Formule de l'air chez une I ou charge l'angle en facteur. Exponentielle i θ sur 2. Facteur de combien? Exponentielle moins i θ sur 2 plus exponentielle i θ sur 2. Sur exponentielle i θ sur 2. Facteur de exponentielle moins i θ sur 2. Moins exponentielle i θ sur 2. On simplifie par l'exponentielle. هذه وهذه تتنحى اي وهذه تعطينا 2 cos θ sur 2. وهذه تعطينا moins 2i sin بالك تنسى كد الاي. داكوغ. هذه وهذه تتنحى تك تك الاي تتنحى زادة. تولي moins 1 sur تولي moins 1 sur sin θ sur 2 sur cos θ sur 2. تولي 1 moins 1 sur tangente θ sur 2. هذه ميثود. نجم تعمل الميثود الثانية. الميثود الثانية اش معناها؟ توصل حتى لهنا ريت هذه تمشي لهذه تو moins 1 sur tangente θ sur 2 بدل هذه بالسين θ sur 2 cos θ sur 2 تقلب وتضرب في الاثنين في فهمت؟ وبعد ترجع بالتوالي تلقى هذه كيما تحب. يعني نجم واحد يخدم هذه وهذه يطلعها مقطقط. باهي هذه على ان بوان مي فيها دي معناها لي زيتاب بار ايتاب معناها مقسمه. نجم واحد بدا يطلع هذه ريتها طلع هذه وما كملش يولي عنده 0.5 كمل يولي عنده 0.5 فهمت؟ معناها حتى لهنا تاخذ 0.5 والباقي على 0.5 تمشي بسينيفي الكل. واضح سليمة؟ واضح. بون تروازيامون بتيتا هذه فيهاش حاجة عاد دي كادو 0.5 كادو في باليك. دونك زد كاري بلس 1 اش تولي عندنا ولا تنجم تاخذ الثاني وتعمل ديفلوبمون
أو أسهل حاجة هكاك اللي عملت أنت جو كروا زد بلس إي فاكتور دو زد موان زي إيكال زد كاري موان زي أو كاري إيكال زد كاري بلس 1 أو تاخذ 0.5 على روحك. بالنسبة لهذيا توا بي تي بي déduire ce qui précède les solutions de l'équation هذه الأو راهو هذه الأو هذه باهي الأو هي شنيا سي زد كاري plus 1 à la puissance 4 égale à U Z plus I à la puissance 8. كيفاش نحلوا هذه يا ترى؟ signifie ما نعرفش هذه I وهذه 1 باش ردوها مادام قال لك ديدوير نرجعوهم كما اللي قبلها نحاول باش نعمل الفورم اللي قبلها بدلها هذه باش تولي Z plus I puissance 4 fois Z moins I puissance 4 égale à U Z plus I à la puissance 8. D'accord? وبعد نهزوا Z moins I puissance 8 نمشي على الأخرى ونعمل simplification. Bien, نعرفوا les Z قال لك les Z شبيهة appartient à C privé de moins I. On peut نجموا نعملوا هاك simplification ب Z plus I à la puissance 4. هذه تتنحى هذه تقعد لنا Z moins I à la puissance 4 égale à U Z plus I à la puissance 4. Ça va? نحيت Z plus I à la puissance 4 من ومن. شو ولات عندي من بعد؟ تولي Z moins I sur Z plus I, le taux puissance 4 égale à U. Le taux puissance 4 égale à U. D'accord? ونجيبوا لي سوليسيون تاع U نحطوهم على بويسونس 4 بالضبط. هذوما كل سوليسيون معناها لازم هذه ترد بالكعبة باش نجم تطلع الزيت. تطلع الزيت بالطريقة هذه. ايش معناه؟ هذه ايش تعطينا؟ تعطينا Z moins I sur Z plus I égale à combien? C'est exponentielle I pi sur 16 plus K pi sur 2 avec K appartient à 0, 1, 2, 3. معناش تولي عندي توا نجمو هو قال لك لي سوليسيون معناها اس دون ار لي سوليسيون دو ليكواسيون دونك اس دون ار نتاعي اش تجينا اس دون سي ولا اس دون سي بالطبيعه اس دون سي اش تجينا نعوضوا بالتاع بالنسبه لليكواسيون ديك واش عندي هنا مش ناخذ نعوضوا عندي شي ديجا سي موان 1 sur tangente قريت لهنا تيتا هذيك تولي في بلاصه تيتا دي هذا اش تجي بي سور 32 هكا بلس كا بي سور 4 هكا ولا avec K appartient à 0 1 2 3 هذه الاس دون سي نتاع هذه تحب نطلعوا بالكعبة نطلعوا بور كا يقال 0 بور كا يقال 2 ما هي هذه يعني كل شيء موجود سي بون واضح فهمتش معناها تيتا هنا وهنا تيتا سور 2 اما انا باش نطلع زيد خليك طلع لي زيد لهنا هذه جو كروا ما عملتهاش لا ما عملتهاش هي برومييرمون بي او ترويزيامون بي ما عملتهاش باهي فهمتها ولا نعاودها لك؟ لا فهمتها ولا يعطيك الصحة. سي بون فهمتها. باهي دونك بالنسبة للإكزرسيس نيميرو 4 جوست نعطيكم البارام ومن بعد تو نعطيكم الكوريكسيون توفى الحصة نتاع اليوم. جوست نعطيكم البارام كيفاش حسبنا إكزرسيس نيميرو 4. باهي
البريم أين هو البريم؟ البريم ترى. دونك بالنسبة للكيستيون première question dérivabilité على 0.25 وهذه على 0.25 interprété graphiquement على 0.25 هذه على 0.5 dérivé appliqué ومن بعد الريست على 0.5 معناها تنقسم 0.25 0.25 par étape. التابلو de variation على 0.5 التابلو de variation على 0.5 donné l'équation تاع tangente على 0.5 هذه على 0.25 اف كذا البوزيسيون خاطر فيها هذه زوز على 0.25 كلهم على 0.5 الكاستيون. تراسي سي اف اي تي تراسي سي اف اي تي على 0.5 كاتريامون ا 0.5 ب 0.5 وهذه على 0.5. Cinquième question, montrer que G est dérivable 0.5 وهذا 0.5 l'autre couleur. Déduire le tableau de variation de G à la 0.5. Montrer que G admet une fonction réciproque 0.25 0.25. Puis donner. Donner راهو لهنا يردوا بالكم. Donner معناها من غير justification. معناها قدامك تشوف تحط 0.25 plus 0.25. بعد البريميتيف البارتي الاخرى اللي هي بارتي في بالي كلاسيك 0.5 0.5 0.5 وهكا تحسبوهم الكل تلقاهم 8 بوان. واضح سلامة؟ هذايا خدمتو سلامة؟ اي خدمته. سافا مشي معاك؟ سافا ايوه سامحني. هو الحقيقه انا قعدت ضيعت برشا وقت خاطر ما ريتهاش في الاخر بالكل اللي هو باش نعوض بالاف مانزا مش بالاف تويت. معناها هذه ظاهره معناها باش تعمل الاف موازام تاع هذا وهذا باش تعمل اف موازام تاع هذا وهذا جوست الانترفال يتبدل وكاو. اي مثلا نحكي على السؤال الاخرين يعني السؤال وقتها. لا ريت السؤال الاخر نجم نخدمه ما نخدمش اي كاستيون اخر. السؤال الاخر هو اف دو 1 هو شنو؟ هو اف دو تانجونت بي سور 4 هو جي دو بي سور 4 وجي دو بي سور 4 هو موجود لهنا. عوض الاكس بالبي سور 4 نلقى ناخذ 0.5. فهمت؟ باقي قطعة بي سور 4 ما نعرفش عوضت ولا هل تونجونت تولي تونجونت بي سور 4 موان بي سور 4 تولي 1 موان 2 فوا 1 موان بي سور 4 جي دو بي سور 4 اف دو 1. فهمت؟ باهي تتوقع دوار بيجي هكا ولا لا؟ اي نتوقع هكا ام جوست كومبلكس في الغسيل العنين من الحق توقعت الغسيل العنين تجي في الريسيبروك مش في الكومبلكس. توقعت تجي في الريسيبروك. ديجا عملناها ديجا اون ليني في الراسين انيام وهذه جاتك في الدوار خاطر هو شنو هو البيت نتاعنا هو تحضير للباك باش ما فماش حاجه تقول ما شفتهاش ولا تقول ما شفتهاش قبل ولا اكسترا. دونك هكا الراسين انيام باش تكون ذكرى باش هذايا راسين انيام تراجعوا حتى من بعد في خاطر الباك انت كي يقرب الريفيزيون نتاع الباك كيفاش تعمل. فما زوز حاجات مهمين برشا اللي هما الدوفوارات نتاع اول عام لاخر العام هذوك لازمك تراجعهم يا سلام. فهمت؟ تراجعهم علاش؟ باش تشوف لي فوت اللي انت غلطت فيهم ما تغلطش فيهم في الباك. نجم حتى مسلاعه هذه ريت دوفوار دو سينتيز ودوفوار دو كنترول هذوكم اول حاجه في الريفيزيون تاع المات قبل تعمل حاجه جديده. فهمت؟ معناها هذايا تعاود تخدمه هو والسينتيز سي ان بون ريفيزيون معناها هذايا وتعاود تخدمه والسينتيز معناه وتعملوا كله صحيح وحدك معناه سي ديجا بيان. فهمت؟ باهي انتوما مازال لكم البارتي صغيره نتاع بروبا استاتيستيك ما فيها حد شيء ومازال لكم الاهلين والاكسبونسيال ويكمل البرنامج. الانتجرال صياد كيبالي هاي كمان كمل هذا باش يجي في السنتيز الانتجرال والفاريابل الياتوار جوست الاكس هذيك ليسبيرونس ماتيماتيك. ديتو فين انتم البروبا الاخرى؟ علي جمعة هيك باش نبدا فيها. جمعة جاي احنا بدينا فيها
والجمعة الجاية باش نكملوها إن شاء الله. إن شاء الله. باهي أيا إلى اللقاء إن شاء الله. تكونوا عملتوه بالكدا هذا. دونك هو اونكور قاعد يتصلح. ان شاء الله الجمعه الجايه نجيبوا لكم الكوبيات نتاعكم ان شاء الله. هاي الى اللقاء. بسلامه.